Bonsoir. Pardon de vous avoir fait attendre, mais nous étions, et je vais y revenir, avec le ministre, l'ambassadeur et quelques-uns d'entre vous fort occupés. Je suis heureux de me retrouver devant vous, et c'est l'engagement que j'avais pris le 6 août dernier. Revenir pour cette date, et j'y reviendrai aussi, ô combien symbolique, ce centenaire. Revenir aussi pour rendre compte et poursuivre ce qui avait été lancé le 6 août ici même, 2 jours après l'explosion et la catastrophe qui avait frappé en son cœur Beyrouth, sa population et tout le Liban. Alors, je veux avant toute chose peut-être justement commencer par rendre compte. Pour répondre à l'urgence qui est toujours là, même quand l'actualité internationale se concentre ou reconcentre sur d'autres drames, je veux ici dire et redire que nous ne détournerons jamais les yeux de cette urgence de soutien au peuple libanais. Et donc faire le point, comme je m'y étais engagé, comme je l'ai fait ce matin avec plusieurs ONG, mais aussi les Nations Unies et d'autres ambassadeurs, sur le soutien qui a été apporté et revenir sur la suite. La France a donc agi dès le lendemain de l'explosion, par elle-même, de toutes ses forces, et nous continuons de le faire, État, collectivités locales, entreprises, citoyens, notre armée, nos ministères, évidemment le Quai d'Orsay, mais aussi le ministère de l'Intérieur, nos ONG, avec beaucoup de volontaires, et nos collectivités territoriales. Un pont aérien et maritime a été mis en place. بنفسها بكل قوتها وستتابع بالقيام بذلك كدولة كشعب كمواطنين كمؤسسات كجيشنا كوزاراتنا أيضا بالإضافة أيضا إلى وزارة الداخلية وكل المنظمات غير الحكومية وكل المتطوعين. ولقد وضعنا أيضا خط بحري ورحلات جوية مباشرة، رحلة من مجموعة خاصة ابتداء من 5 آب، وهذا الجسر الجوي سمح بإيصال كمية كبيرة من المساعدات وأيضا من المتطوعين، وسفينة وباخرة أخرى أيضا انطلقت إلى لبنان تحمل مساعدات أيضا من منظمات غير حكومية ومنظمات خاصة ومن الدولة أيضا. ولذلك أود أن أشكر أيضا كل البعثة التي ترافقني والتي تضم أيضا رؤساء مؤسسات وأيضا وشركات كبيرة، وذلك يظهر أيضا الالتزام الاقتصادي أيضا والالتزام المؤسساتي للمؤسسة الكبرى الفرنسية أيضا من عدد من الشركات ومؤسسات أخرى متواجدين هنا للمساعدة في مهام إعادة البناء. 700 عنصر من الجيش الفرنسي أيضا انتشروا وعملوا أيضا بالتنسيق الكامل كما رأينا هذا الصباح مع المتطوعين والمجتمع المدني المتواجد على الأرض للقيام بمهام أخرى، وخبراء عدد كبير من الموظفين والخبراء ورجال الطوارئ والشرطة القضائية، أخصائيين نفسيين أيضا، وعاملين أيضا في التحقيق في أصل هذا الانفجار. وكما قلت منذ 3 أسابيع إن هذا التحقيق يجري أيضا بمساعدة تقنية دولية للتأكد من الشفافية والمصداقية، وأؤكد أن هذا التعاون يجري بشكل جيد للغاية، وقد حصلت اجتماعات وتبادل أيضا للقدرات بين الأجهزة المختلفة، أجهزة التحقيق اللبنانية وأجهزتنا أيضا. وقد أمنا ووفرنا أيضا مساعدة طبية للمساعدة فيما حصل بعد الانفجار، وأيضا زودنا ووفرنا كمية كبيرة من المساعدات الطبية والأدوية، ويرافقنا أيضا وزير الصحة للمرافقة أيضا في هذه المساعدة ولتقييم أيضا ما يحصل على الأرض وما هي الاحتياجات في المستقبل مع نظرائنا اللبنانيين. إذن مساعدات غذائية، مواد للبناء أيضا، وقد وضعنا هذه الأهداف في 7 آب، وهي ما أوصلت إلى هذه المهام التي ذكرتها إليكم هذا المساء بشكل مختصر بالتأكيد. إن هذا العمل الثنائي أنجزناه أيضا بمساعدة تجنيد دولي مع الأمم المتحدة. في 9 آب نظمنا مؤتمر دولي لدعم بيروت والشعب اللبناني، سمح بتجنيد 250 مليون يورو ودعم مادي أيضا كبير للغاية، ونستمر في مناشدة المجتمع الدولي
الدولي بمناسبة اجتماع الهيئة العامة للأمم المتحدة للجمعية العامة. ونحن نود أيضا أن نؤكد أن هذا الدعم يحصل ضمن الإطار الذي حددناه بشفافية كاملة لمصلحة ومنفعة الشعب مباشرة بمساعدة المجتمع المدني. وهذه اللقاءات التي عقدناها هذا الصباح إلى جانب الفرق الدولية والفرنسية والمجتمع المدني لوضع النقاط على المستجدات لرؤية أيضا النتائج وأيضا ما هي الثغرات. هنالك مساعدات كثيرة ما زالت في طريقها، وهنالك أيضا مساعدات لا تصل عبر المنصة الموضوعة من الأمم المتحدة. وهنالك أيضا إشاعات، وأقول إشاعات لأننا لم نتمكن من إثبات ذلك، لربما عن محاولات لتحويل بعض المساعدات التي لا تأتي عبر الأمم المتحدة، بل مساعدات تأتي مباشرة إلى الخدمات العامة، وهي مساعدة تتبع أيضا لربما قنوات أخرى، وهي اليوم تصل أو يتم الإعلان عنها عبر المواقع الإنترنت لربما، وهي تستلزم ضرورات الشفافية. إذن هي ليست المساعدة الفرنسية أو المساعدة الأوروبية التي تصل عبر المنصة الأمم المتحدة، وسنوضح هذه المسألة لنتأكد أن الأمور ستتحسن. وإذا رأينا هذا الصباح حاجة لتحسين وتطوير التنسيق بين الأمم المتحدة ومجموعة المنظمات غير الحكومية المشاركة، وسنهتم بذلك في الأسابيع المقبلة. ولكن هذا لا يجب أن ينسينا التجنيد الاستثنائي منذ 4 آب الذي حصل، وهو تجنيد للشعب اللبناني بنفسه للوقوف إلى جانب أصدقائهم شعبهم، وهو بالتأكيد مثالي مع تطوع وعمل الشبان من ممثلي عدد كبير من المنظمات، وخلف ذلك دعم المنظمات غير الحكومية الدولية والشعب الفرنسي أيضا. وقد تمكنا هنا من الاستجابة على الاحتياجات الطارئة، وأبعد من ذلك، أبعد من عواقب هذا الانفجار، سأتحدث عن 4 أولويات سنتابعها، وبالتأكيد المجال الصحي لمواجهة أيضا عواقب هذا الانفجار الذي وقع في 4 آب، وأيضا لمواجهة الكوفيد أيضا وواقع هذه آفة الكورونا التي تطورت بشكل سلبي في الأسابيع الأخيرة. ودعمنا إلى المركز الصحي الأساسي سيعزز، بالإضافة إلى الدعم الذي سنقدمه ونعززه إلى مستشفى رفيق حيث كنا منذ بضعة وقت وصلنا معهم فيما يتعلق بالمساعدات، وسنقدم 7 ملايين يورو إضافية للمساعدة في هذا المركز الذي يركز الاهتمام والمعالجة بالمرضى المصابين بكورونا بعمل استثنائي. وبالإضافة إلى ذلك سنستمر في إيصال وتوفير المساعدة إلى المؤسسات الطبية والمستشفيات الأخرى الذين يستفيدون أيضا من المساعدة الثانوية ثنائية بشكل خاص مع المؤسسات الفرنسية. بعد المسألة الصحية، الأولوية الثانية هي الموضوع الغذائي، لنتأكد من الاستجابة إلى الاحتياجات الغذائية المباشرة، وبناء أيضا مشاريع لإطلاق الحلقة الاستثمارية الغذائية. وبالتأكيد هنالك أمثلة عديدة، ونحيي أيضا عمل المؤسسات الفرنسية في هذا الصدد، وسنستمر في العمل مع مؤسساتنا الفرنسية لتنظيم هذا العمل بالمشاركة أيضا لدعم الشركات والمؤسسات اللبنانية والإقليمية في الموضوع الغذائي بالتعاون مع مؤسسات النقل الأساسية التي تهتم بذلك. الأولوية الثالثة هي مسألة التربية والتعليم، وهي أولوية قصوى بالرغم من أن الدخول إلى المدارس قد تأجل، ولكن من الضروري أن يعود هؤلاء إلى التلاميذ إلى المدارس والجامعات، وهي مشكلة يواجهها عدد كبير من الدول بسبب آفة كورونا. وبالتأكيد في لبنان ازدادت هذه الصعوبات بسبب الانفجار والصعوبات المالية والاقتصادية، ولكن ذلك أساسي لأنه يضع مستقبل لبنان على المحك، لأن لبنان يتميز بمجال قطاعه التربوي والجامعي، وعدد كبير من الشبان والأولاد الذين التقيتم
اليوم قد نقلوا لي هذه المخاوف وقالوا أنهم يخشون المستقبل. وأود أن أؤكد لمجمل العائلات والمنظمات والمؤسسات التي ترافق الحكومة أن عمل وطني على هذا النحو ضروري، وسنحاول أن نلعب دورنا أيضا عبر تعزيز دعمنا في هذا المجال. وإن وزير أوروبا والشؤون الخارجية قد قام أيضا تصاريح مهمة عندما زار لبنان في تموز، ولكننا سنعزز أيضا هذا الجهد مع تقديم مساعدة مالية للمدارس التي تأثرت والجامعات بهذا الانفجار، وتوزيع أيضا كتب خاصة لصفوف البكالوريا، وأيضا دعم للعائلات التي أيضا قد تأثرت بهذا الانفجار. وإن صندوق الدعم للتلاميذ في المدارس الفرنكوفونية والمسيحية قد أصبح عملاني، وأن لبنان يستفيد من هذا الصندوق. وإنني أدعو كل المؤسسات والشركات التي تود المشاركة للقيام بذلك لنستمر في هذا الجهد الضروري. وفي الأسابيع المقبلة أيضا سنضيف إلى هذا الجهد بالنسبة للتلاميذ اللبنانيين الذين يأتون إلى فرنسا. سنقدم لهم أيضا آلية مهمة لتعزيز وزيادة عدد أيضا المنح لمساعدة التلاميذ، خاصة بالنسبة للعائلات التي تجد أموالها مجمدة في المصارف اللبنانية. فيما يتعلق بموضوع إعادة البناء، وهون الأولوية الرابعة، وأود أن أشدد على هذه النقطة. نعزز قدراتنا وسنرافق إعادة بناء مرفأ بيروت الذي يجب أن يحصل لمصلحة الشعب اللبناني وفقط الشعب اللبناني. لقد قلت أن عدد من المؤسسات قد تجندت وتقدمت لذلك، ومنظمات غير حكومية تقوم بعمل ممتاز أيضا ومميز، وقد نسقت أيضا فرنسا هذا العمل. وأبعد من هذا العمل إعادة البناء كما رأينا عبر عمل عدد كبير من النظمات غير الحكومية، ولكن لا يجب أن نستسلم أمام سهولة العمل، لأننا نعرف أن 300 ألف لربما من اللبنانيين الذين خسروا منازلهم لربما وجدوا منازل لدى أقاربهم، ولكن بالتأكيد علينا إعادة بناء هذه المباني وإعادة بناء كل هذه المؤسسات بكل شفافية وسرعة، أيضا مع كل مستلزمات الأمن والسلامة المفروض توفيرها للبنانيين. وهذا جزء من الإصلاحات الضرورية التي نتحدث عنها. إذن سنقوم أيضا بالعمل للمحافظة على الإرث والتراث اللبناني، وذلك بالتزام مباشر من التحالف الدولي لحماية أيضا المقرات التاريخية. وأود أن أشكر أيضا هذه المنظمات، مثلا إعادة بناء كاتدرائية سانت جورج ستكون من أوائل المشاريع، وسنتابع أيضا مع إعادة ترميم وزارة الخارجية ووزارة الثقافة مع مساعدة من الخبرة الفرنسية، بالإضافة إلى الأموال الضرورية لمرافقة هذه الأعمال الأساسية والأولية. وأشكر كل من شارك في ذلك. أبعد من هذا الدعم، سمعت ما قيل لي هذا الصباح في المرفأ، وأذكر كما قلت رسالة واضحة للغاية: تنسيق أفضل مع منظمات الغير حكومية والمنظمات المدنية والأمم المتحدة لتأكيد إيصال هذه المساعدات. إذن القيام أيضا بالتحقيقات حول أي تحويل قد حصل لأموال أو مساعدات، وأيضا الخروج بأسرع وقت ممكن بخلال 3 أشهر لإيصال المساعدة الإنسانية، للسماح إلى اللبنانيين بالاعتماد على أنفسهم لإطلاق إعادة البناء الاجتماعية والاقتصادية. وإن الأمم المتحدة بدأت بإعداد هذه المرحلة الثانية لتجنيد كل هذه المساعدات الدولية للانطلاق لمساعدات وبناء وعمليات بناء أخرى. إذن على هذه النقطة آمل أن نحصل هنالك موعد جديد لتجنيد المجتمع الدولي، واقترحت مع الأمم المتحدة أن نتمكن من تنظيم مجددا مؤتمر لمساعدة لبنان في الفترة الأولى من شهر تشرين الأول لتقديم الدعم بالنسبة للمرحلة الثانية لمساعدة الشعب اللبناني. سنتابع هذا الجهد، وهدف هذا المؤتمر يكون لاستجابة ما تدعوه الأمم المتحدة
استراتيجية إعادة الإعمار. والمسألة الثانية التي أردت أن أتحدث عنها بعد زيارتي في الزيارات الأخيرة وهذا الاجتماعات اليوم هي أجندة الإصلاحات والأجندة السياسية. لقد قلت ذلك بوضوح في زيارتي الأخيرة. نحن هنا إلى جانبكم وسنبقى إلى جانبكم، ولكن اللحظة أتت الآن بالنسبة للبنان وسلطاته أن يأخذوا الدروس من هذه المأساة والعمل على أثر ذلك. وقد قلت ذلك، لست هنا لكي أخذ اتفاق أو أخذ دور بين الأطراف السياسية أو إعطاء خيار معين. هذا ليس دور فرنسا. لم آتي هنا لأجلب أي لربما إنذار أو تنبيه لأي طرف. أنا هنا بالتأكيد متطوع وواضح وأعي ما هي الصعوبات وما يمكننا أن ننجزه وما يمكنكم أن تنجحوا في القيام به. إذن عدت إلى هنا لمساعدة لبنان ومرافقته نحو مستقبله. إن تشكيل حكومة مؤسسية وهو دوركم. إذن تم اقتراح اسم رئيس مكلف لتشكيل هذه الحكومة، واختيار هذا الاسم واختيار هذه الحكومة هو من مسؤولية السلطات اللبنانية. وقد تمت الخطوات الأول ويجب متابعتها الآن مع قرارات حسية، مع أفعال، وهذا بالتأكيد لن يكون قرار أو إعلان لشخص غريب. لقد تم تعيين رئيس مكلف وهو تم تعيينه من الأحزاب والقوى والأطراف السياسية، وبالتأكيد رئيس عون والرئيس بري الذي التقيت بهم أيضا التزموا جميعهم أنه في الأيام المقبلة القريبة سيتم تشكيل حكومة للقيام بالخدمات الضرورية مع شخصيات كفؤة أيضا، وبالتأكيد مع دعم كل الأطراف السياسية الذين التزموا أيضا وراء اسم هذا الرئيس المكلف، وإذا وراء الحكومة الجديدة. ما طلبته بإلحاح هو أن يتم تأكيد ما التزمت به كل الأطراف السياسية هنا هذا المساء، أن تشكيل هذه الحكومة لن تستلزم أكثر من 15 يوما، وإن الخبرة في السنوات الأخيرة كما أذكره استلزم ذلك عدة أشهر، لأننا اليوم لا يمكننا أن نقول أننا سنعود إلى العمل مثل الماضي. ما هو مهم هو ورقة الطريق أو خارطة الطريق التي أكد عنها مشمل الأطراف السياسيين، وهي خارطة الطريق التي أيضا وضعها الرئيس عون والرئيس بري، والتي اتفق عليها مجمل الرؤساء والأطراف السياسيين، وهذه المرة دون أي استثناء. حتى الأطراف لربما التي لم تكلف هذا الرئيس التزمت على خارطة الطريق على إدارة الدعم اللازم للشعب اللبناني بعد الانفجار لإعادة بناء المرفأ والأحياء التي تأثرت، أيضا فيما يتعلق بالإصلاحات في قطاع الكهرباء، أيضا في القطاع المصرفي وفي الموضوع القضائي والتدقيق الحسابي الأساسي والضروري للبنك المركزي لمكافحة الفساد والتهريب، إصلاحات الأسواق أيضا العامة. كل هذه النقاط حصلنا على موافقة الجميع هذا المساء. هذه الخارطة، خارطة الطريق، هي خارطتهم، وهي أيضا التي ستحملها هذه الحكومة الجديدة. ويعود إذن إلى اللاعبين اللبنانيين الاتفاق على طريقة ومقاربة تطبيق وتنفيذ هذا البرنامج، وسيذكر ذلك في تصريح الحكومة الجديدة، بالإضافة إلى تعهد والتزام كل هذه الأطراف السياسية أمام البرلمان لكي وبأسرع وقت ممكن يتم العودة وأيضا تحقيق هذه الخارطة. وأقول لكم بشكل خاص وفي هذه الفترة، إذن رغبت وتمنيت أن نتمكن من تنظيم مؤتمر دولي بنفس وقت المؤتمر الذي سنظمه مؤتمر الدعم، أن يتم تنظيم هذا المؤتمر في باريس، وقد وجهت دعوة للرؤساء الثلاث،
وسنقوم أيضا بتجنيد المجتمع الدولي ومجموعة الدعم الدولية أيضا على أعلى المستويات، وأيضا الرؤساء الآخرين العالميين الدوليين والإقليميين لتجنيد الجميع لبناء هذا الدعم الدولي. الالتزام الذي أخذته شخصيا هو أن أبذل ما بوسعي لمرافقة هذا البرنامج، برنامج الإصلاح، وتجنيد دعم دولي للمحافظة من كل أي عوامل خارجية، ولكي أتأكد أن المجتمع الدولي سيرافق هذه الإصلاحات للدعم المالي كما تم تحديده في مؤتمر سادر ويمكن توسيعه الآن ولربما تعزيزه. سأوجه دعوة لكل الأطراف السياسية لهذا الموعد لنضع النقاط للمستجدات، لأن لديهم أيضا مسؤوليات، ولكن بوضوح إذا لم نتمكن من تحديد هذه المواعيد، لأن الفترة هي شهر، سنأخذ أيضا نتائج لربما من ذلك. لربما أن هنالك سوء فهم، ولا أصدق ولا أريد أن أصدق أن ذلك ممكنا، ولكن إذن إنها ليست ورقة أو شيك على بياض نمنحه بالتأكيد، وبالعكس هو إصرار ووضع موعد محدد لربما بعد 6 أسابيع، بعد 15 يوما من تشكيل الحكومة وإعطاء بعض الأسابيع لعمل هذه الحكومة. إذن وضعت هذه المواعيد وعلى الجميع العمل والبذل الكثير، وسررت من رؤية حماس الكل من ذلك، ورغبت وتمنيت أن أيضا ما هو قلب ووسط اتفاق الجميع أن يتم إنجاز ذلك، لكنه لسوء الحظ تم تأجيل ذلك منذ عشرات السنين وعود مماثلة. دور فرنسا هو البحث عن دعم دولي، وهذا ما أتعهد به أمامكم اليوم. وإذا تم تحديد مجمل المسؤوليات التي تعزز والتزم بها المسؤولين السياسيين أمامي اليوم وأمامكم، هم أيضا على المحك. أخيرا، لا أود أن أختم هذه الكلمات دون أن أذكر اليوم هذا التاريخ، هذا الموعد الأول من أيلول 2020 الذي يسجل هذه المناسبة المئوية، مئوية لبنان الكبير. بعد ساعات من هذا الإعلان الكبير ما أيضا أنتج وأعطى لبنان. لقد كررت ذلك قبل مجيئي وخلال زيارتي، وحتى قبل هذا التاريخ كانت هنالك صداقة وأخوة كبيرة للغاية بين فرنسا ولبنان، وهي تفرض نفسها علينا، وهي تستمر لما أنتم عليه ولما نحن عليه أيضا من أمور مشتركة، من هذه الأخوة وحب الحرية وشغف الحرية، أيضا لمبادئ المساواة. وهذا أيضا بالتأكيد ما هو شعارنا الذي أيضا يطبق هنا في لبنان وفي فرنسا، وهي مبادئ التعايش والتسامح وفن الحياة. وهذا ما نحمله، وهذا ما رأيته ووجدته البارحة في أعين فيروز في هذا اللقاء والحديث بيني وبينها، وهذا الصباح أمام هؤلاء الأطفال والأولاد والمتطوعين في أيضا محمية جاج وتلامذة أيضا مدرسة سان جوزيف في المشرف حيث غنينا سويا. كان هنالك إصرار كبير لدى هؤلاء الأطفال، ونفس الغضب الموجود لدى الكبار، ولكن القناعة بأنه لا يوجد أي سبب للتعود على هذا. وأيضا في خجل تمارا الصغيرة هذا الصباح كان رأيت قوة وصرامة هذه
الطفلة وأيضا وهؤلاء الشبان، ونحن علينا أن نناضل من أجل هؤلاء ومن أجل تمارا. إذن هذه الذكرى المئوية لا أراها لحظة فقط للذكرى، بل لأن نتذكر ما هو ضروري بالنسبة لهؤلاء الشبان، أن نتذكر ما كان موجود في كلمة لبنان الكبير، في كلمة غورو كما قلت اليوم مع الرئيس عون. كانت هنالك كلمات قوية للغاية. لن أذكر كل هذه الكلمات، ولكن غورو قال: لا تنسوا أيضا أنه يجب أن تكونوا مستعدين لهذا البلد الجديد، أن تقوموا بالتضحيات، فإن الأمة لا تخلق بالمسائل الفردية بل المصلحة العامة، الإدارة والحكم بالنسبة للمصير الوطني من جميع النواحي. التصاريح تذكر نتحدث عن روح التضحيات، وقال العديد: نحن مستعدون الآن أن نتنحى عن امتيازاتنا، وهذا الامتيازات لربما كانت ضمانات، ولكن الامتيازات والضمانات لا نأخذها أمام الأصدقاء ولكن أمام الأعداء. هذه هي روح لبنان، روح التي تستلزمه هذه التضحيات. هذه الكلمات التي كانت صحيحة منذ 100 عام ما زالت صحيحة اليوم. ما هو من هذا الماضي الذي لربما يذكرنا لربما أننا لم نقم بالكثير، ولربما بالنسبة لهؤلاء الشبان علينا أن نعزز هذه المبادئ. لا يعد لي أن أقوم بهذا العمل مكان الشعب، ولكن بعد 100 عام أرى أننا لربما لم نكن أمام هذه المسؤوليات، وما أتمنى أن نتمكن الآن أن نكون على مستوى هذه المستلزمات بالنسبة للسنوات المقبلة، الأشهر المقبلة، لأن هذه المسائل وهذه المستلزمات تبدأ اليوم ولن أترككم. سأجيب الآن على الأسئلة. Alors, je crois qu'il y a un micro qui passe, ce qui est encore plus dangereux que ce que vous aviez fait la dernière fois, qui était d'avoir un micro fixe, parce que là, concrètement, vous n'allez plus jamais revoir le micro. Bonsoir, Monsieur le Président. Anthony Samrani, concrètement, que ferez-vous? C'est-à-dire, est-ce que, comme vous l'avez laissé entendre lors de la question est la suivante, si dans les prochaines semaines, إذا في الأسابيع المقبلة لم يتم الإيفاء بهذه المواعيد والوعود بالإصلاحات بشكل حسي، ما الذي ستفعلونه؟ هل كما قلتم بالنسبة للمؤتمر المقبل أنتم مستعدون لتطبيق لربما سياسة عقوبات على المسؤولين اللبنانيين؟ أشكركم. شكرا لهذا السؤال وهو مهم، وأشكركم لأنكم تحدثتم عن العقوبات بالرغم من أنني لم أذكر ذلك في الزيارة الماضية، ولكن سمعت الكثير عن ذلك، ولذلك أدعوكم عندما تريدون التحدث عن ذلك أن تسألوني مباشرة لأنها مسائل مهمة وخطيرة. اسمعوا، من عادتي أن أقتبس هذه الجملة أن الثقة هي مشكلة الآخر. أنا أمنح الثقة هذا المساء، ولكن قلت بوضوح إذا في نهاية شهر تشرين الأول وهذا ما التزم به رؤساءكم لم يحققوا ما التزموا به، إذن سنأخذ النتائج وعلينا أن نتحمل العواقب. سنرى أنه لم يتم أي شيء وستكون المسألة واضحة. سأقول للمجتمع الدولي لن نتمكن من تقديم المساعدة للبنان، ولكن سيكون علي أن أشرح إلى الشعب اللبناني أننا كنا مستعدين لمساعدة لبنان، ولكن رؤساءكم قرروا القيام عكس ذلك. إذن وقبل إطلاق أي آليات عقوبات، لأننا لن نفعل ذلك بهذه الطريقة البسيطة، نحن سنلعب دور لربما الحكم، ولكن سنقول عندئذ نحن وضعنا هذا العقد، وقد تعهد مسؤولوكم على هذا العقد وأنهم سينفذون ذلك، ومقابل ذلك هنالك مساعدة المجتمع الدولي، وهذا هو العقد، هذه هي الاتفاقية. وإن كان العمل لم يتم إذن ستكون المسائل واضحة، وأول شيء سأقوم به سأحاول أن أفهم ما حصل بكل شفافية، أن أرى من المسؤول سياسيا، وسأقول ذلك بكل
صراحة وبشكل حسي أيضا. ذلك سيعني أن بعض الآليات التي كانت من المفترض أن ترافق وتساعد الشعب اللبناني لن نتمكن من إطلاقها. والسؤال الثاني الذي تطرحونه أيضا هو في حال كانت هنالك مسؤوليات أقوى من ذلك، مسؤوليات عن الفساد، عن المشاركة في عمليات غير شرعية وغير قانونية وتم تحديدها، نعم بالتأكيد ذلك سيسمح بإطلاق بعض آليات العقوبات. بعض الدول تقوم بذلك، ولكن ذلك ليست الديناميكية التي التزمت بها اليوم، وإن فرنسا هي دولة تتمتع بسيادتها وتترك الدول الأخرى تتمتع بسيادتها. ما نقوم به هو تنسيق أوروبي في هذه المسألة. إذن عند هذا الوقت وفي حال وصل هذا الوقت، لقد قلت ذلك في الماضي ولا أستثني ذلك الآن، قد نصل إلى هذه المرحلة وبناء على مستهدفة أي سياسة عقوبات عندما نحدد المسؤوليات، وعند ذلك قد تكون هذه المسؤوليات خارج الدستور أيضا والمؤسسات. وتعلمون بعد ذلك ما هي الآليات عندما نطلق آليات العقوبات، عندما نحدد ونثبت أيضا نشاطات إرهابية أو غير شرعية أو مالية غير قانونية. وتبعا لذلك لا أستثني آلية عقوبات لربما تكون أوسع من ذلك، ولكن ليس هذا هو المكان الذي هو لبنان فيه الآن، ولكن عرفنا ذلك بالنسبة لأزمات إقليمية أخرى. ولكن بالتأكيد ليست هذه المسائل التي سنطبقها في تشرين الأول، لأننا نحن في إطار عملية وإجراء، وهو عملية ثقة والتزامات متبادلة، وعلينا أن نبني الثقة عندما، وهذا لسوء الحظ لأنني أرى أيضا خوف خشية من ذلك، ولكن بالتأكيد علينا أن نضع المواعيد قبل أن نقول أن ذلك مستحيل، وهذه هي الروح التي أعمل بها اليوم. Bonsoir, Monsieur le Président. Julien Lécuyer de la Voix du Nord. Vous avez rencontré à 2 reprises le Premier ministre Moustapha Habib. لقد التقيتم برئيس الوزراء المكلف السيد مصطفى أديب. ما هي الضمانات التي استطاع أن يمنحكم إياها حول طريقة العمل؟ وهل هنالك أيضا تاريخ بالنسبة لانتخابات نيابية مبكرة؟ بالنسبة للسؤال الثاني، إن الانتخابات النيابية المبكرة لم تحصل على اتفاق بالنسبة للقوى السياسية الموجودة، وهذا موضوع بالتأكيد يعود لمن يملك هذا القرار الدستوري في لبنان وللواقع السياسي أيضا والمجتمع المدني. إذن بالنسبة لهذا السؤال لا يعود لي أن أجيب، وهذا ليس جزء من أجندة الإصلاحات. هنالك نقاشات ورأيت هذه المواضيع، وحاولت أن أقنع مجمل الأطراف أن موضوع القانون الانتخابي لا شرط مسبق لتطبيق الإصلاحات، لأن ذلك قد يستلزم سنوات عديدة لتطبيق هذه الإصلاحات. إذن هذا الموضوع ليس جزء مما هو اليوم موضوع أيضا توافق والتزام من كل الأطراف والقوى السياسية اللبنانية والرؤساء أيضا. نعم، اجتمعت بالرئيس المكلف البارحة واجتمعت به مجددا بسرعة اليوم. ما أستطيع أن أقوله لكم؟ المسألة الأولى، بالتأكيد على المستوى السياسي يتمتع بدعم كبير، لربما ليس شامل ولكن بدعم كبير بشكل واضح أوسع من الدعم الذي حصل عليه الرئيس الأسبق، وقد التزمت قوى عديدة وراء هذا الشخص. ثانيا، إن سيرته تظهر أيضا مهنية أيضا واعدة. وأيضا هو أيضا يعي ما يحصل. توجه البارحة إلى منطقة الانفجار وهو يعرف أنه لربما إذا تمكنت من استخدام هذا التعبير، هو بالتأكيد يعرف أنه لا ينظر إليه بأنه الرسول.
وبشكل واضح يعرف أن ربما البعض لا يراه كالمنقذ، ليس لما يمثله شخصيا بل لأنه أيضا نتيجة تعيين هذه القوى السياسية، وقد قلت ذلك وهو يعرف ذلك أيضا. وهذا هو كل النقاش الذي حصل في 6 من آب. وصلنا إلى هذه النقطة، والقوى السياسية التي تم انتخابها أيضا بشكل ديمقراطي من الشعب اللبناني، ولا نستطيع أن نقطع هذه الشرعية بيوم. فقط الشعب اللبناني باستطاعته القيام بذلك، ليس قائد أو رئيس خارج، ولا يعود لي أن أضع توصيف مختلف، ولكن إن الرئيس المكلف واضح ويعي ما يحصل، وأستطيع أن أقول أنه مقتنع أن هذه الشريعة لا يستطيع أن يحوز عليها إلا لربما من خلال تشكيل الحكومة بسرعة، والشرعية أكبر اليوم من البارحة، لأن توافق كل القوى السياسية كانت واضحة اليوم أنها ستدعم تشكيل الحكومة، حكومة اختصاصيين ومهنيين لن تحتاج إلى أشهر عديدة من التعارض لتمثيل شخص، ولكن سنترك للرئيس المكلف باقتراح فريق قوي ويعرضه أيضا، ويعرض هذا الفريق ويحصل على التصويت اللازم أو الموافقة اللازمة. وإلا بالتأكيد نحن ننتظر أيضا الكلمة الحكومية والبرنامج الحكومي مع رئيس الوزراء ورئيس مجلس النواب بطريقة أن يتم تصديق ذلك من خلال الأعمال الأخيرة والساعات الأخيرة، والإصلاحات التي ذكرتها أيضا مع جدول أعمال واضح. وهذا يعطينا الروح للنجاح، إن التفويض واضح وإنه من الضروري بطريقة واضحة البدء بتطبيقه. كل هذه العناصر هي عناصر جديدة في حياتكم السياسية، مختلفة عن الواقع السابق، وهذا ما يجعل ربما أنني أؤمن بقوة وبعمق أنه في حال نفذ والتزم الكل بما التزم به مع بعضهم بعض وأمامي أيضا، فإنني أعتقد وأؤمن أنه سيتمكن من تطبيق هذه الإصلاحات التي التزم بها الجميع. Monsieur le Président, bonsoir. C'est Joël Kouzaïli de la MTV. Un mois après le drame atroce de Beyrouth, شهر بعد هذه المأساة في بيروت، التحقيق لا يتقدم، وإن الطبقة السياسية المجرمة لم تتأثر بعذاب الشعب وأيضا وعذاب البلد. وبعد هذا الانفجار تمت مواجهة المتظاهرين بأسلحة نارية بعد ساعات قبل استقبالك، وقام الرئيس عون بمنع فريق الMTV المحطة التي أمثلها بالوصول إلى القصر الجمهوري لتغطية الاستشارات النيابية فقط بسبب افتتاحيتنا. وبصفتك رئيس الجمهورية الفرنسية، وهي أيضا المكان للحريات، هل تعتقدون أننا نستطيع أن نأمل بمستقبل أفضل مع وجود هذه الممارسات غير المقبولة واستمرارها؟ وقد قلتم أيضا أن حزب الله هو حزب انتخبه الشعب، ولكن هل تعتقدون أن الانتخابات النيابية تحصل بحرية عندما يكون هنالك مجموعة مسلحة تخيف الأشخاص بأسلحتها وبوضع يدها على الدولة والسلطة؟ هل تعتقدون أنه يمكن أن نحصل على حوار لإصلاح النظام ضمن شروط مماثلة؟ وهل كانت لديكم نفس الكلمات بالنسبة لحزب الله لو كانت مجموعة مسلحة في فرنسا؟ إذن بالنسبة للسؤالين، بالنسبة لأول سؤال أود أن أقول كلمة عن التحقيق. نحن نتعاون من الناحية التقنية مع المحققين اللبنانيين وبناء لطلبهم، وأستطيع أن أقول أن هذا التعاون يسير على ما يرام ويسمح بالتقدم، وسيحصل نقاش في الأسابيع المقبلة فيما يتعلق بالشعب اللبناني والضحايا وللعائلات، أن يتم تأكيد الشفافية بشكل كبير إذا
هذا التحقيق وإذاعة الشعب اللبناني، وأن يتم تحديد بالتأكيد المسؤوليات في حال تم تحديدها. ما أستطيع أن أقوله أن التحقيق يتقدم ونحن نتعاون من الناحية التقنية، وأستطيع أن أؤكدكم على هذا النحو وأن أقول أن دول عدة أخرى ودول أخرى تتعاون بناء لطلب لبنان لتوفير أيضا الصور الأقمار الصناعية وأمور أخرى. بالنسبة للمسألة السياسية فيما يتعلق بمحطتكم والأيام الأخيرة، لا أستطيع أن أعلق على هذه المسألة لأنني لا أعلم عن هذا الموضوع، ولا أستطيع أن أتحدث عن مسألة أو هذا النقاش الخاص الذي تذكرونه ولا أعرف وقائعه. أما فيما يتعلق وما هو صحيح، هنالك عنف، واليوم هنالك فنانين ومثقفين يقولون أن حرية التعبير غير محترمة حاليا، وهذا نقاش قمت به مع المسؤولين هنا، وأعتقد أن دور فرنسا هو التأكيد على هذه الضرورة، مساعدة الصحفيين والفنانين، ليس فقط مساعدتهم واستقبالهم عندما يتركون البلد، ولكن أيضا مساعدتهم لممارسة معتقداتهم هنا وحريتهم هنا. وهذا ما نفعله منذ أكثر من سنتين مع شبكة الحريات، وقد أطلقناها في فرنسا في باريس وحملناها إلى الأمم المتحدة للدفاع عن هذه المبادئ، مبادئ السماح للصحفيين بالتحرك والعمل بحرية. وأضيف إلى الصحفيين الفنانين والمثقفين ما تقولينه مهم للغاية، وأعتقد أن احترام وكرامة لبنان هي عبر احترام هؤلاء، وهنا أن نتمكن من تطوير وتحسين هذه الأمور في هذا الإطار. وهذا كما قلت نقاش تابعته مع المسؤولين وسنتابعه، وهي مسألة ضرورية بدعم أيضا من المنظمات غير الحكومية وبدعم من الأمم المتحدة أيضا في هذا المجال لحماية الصحفيين والنقاش الصارم مع المسؤولين هنا. وأتمكن آمل أيضا في الإصلاحات المستقبلية. فيما يتعلق بالانتخابات النيابية، ما تقولينه هو واقع، وقد ناقشنا ذلك أيضا حول الطاولة المستديرة مع الممثلي حزب الله أيضا، وما تصفينه صحيح. هل تعود لي المسألة أن أقول أنني أرفض انتخابات أو أرفض قوى سياسية؟ لا أتحدث عن حزب الله بتشكيلته العسكرية والإرهابية التي كانت فرنسا دائما واضحة بهذا الشأن وآدنتها، ولكن أتحدث عن حزب الله السياسي الذي انتخب أيضا بنتائج انتخابية. أنا لست حاكم لنتائج هذه الانتخابات، وأن المراقبة الدولية ما تقول أو تدفعني لكي أقول أن ما تقولينه صحيح. إذن يجب تحسين المسائل على هذا النحو. إن أردت أن أكون واضحا، أدين حزب الله وأقول أنني أرفض أن أتحدث إلى حزب الله كتشكيلة سياسية وكشريك سياسي للأكثرية التي انتخبتموها، وهذا أيضا يشكل مسألة أخرى أيضا دستورية. وقد أقول هذا واضح وبسيط، يجب إدانة حزب الله ونزع سلاحه وأعود إلى بلدي، وتبقين هنا مع مشكلتك ولن يتغير أي شيء. وأعتقد أن كل اللبنانيين الذين يعيشون في فرنسا قد يقولون نعم حضرة الرئيس تحدثت بشكل جيد، ولكن لن تكون هنالك فائدة. أحاول أن أقول ما أعتقده، وهو بالتأكيد حزب الله هو قوة سياسية متواجدة في مجلس النواب، لأنه يتمتع بهذه القوة ولربما الترهيب، وأيضا لربما لأن قوة سياسية أخرى لم تتمكن من إدارة الشعب وإدارة لبنان بشكل أفضل. وإذا تابعنا المسألة بهذه الطريقة سيصبح حزب الله أقوى، لأنه يملك قوة أو وسائل لا تملكها القوى الأخرى، أو ممارسات غير معتمدة من المجتمع الدولي، وربما فعالية أحيانا أكبر على الأرض اجتماعيا وثقافيا، وهو لديه زبائن. هذا هو الواقع. أتحدث بصراحة، أحاول معكم أن أتناقش معكم بشكل صريح. إذن بالنسبة لسؤالك أجبت بكل وضوح وبكل صراحة كيف نخرج من هذه المسألة، ليس فقط بكلمات
وأيضا بتصريح لربما لا يحصل على الإجماع. ولكن بصراحة مع حديث ومناقشات واضحة مع حزب الله عندما نقول أن هذه مشكلة، وهذا ما تحدثت معهم منذ ساعة بالتحديد. قلت لهم بالنسبة لموعدنا التالي بالنسبة للإصلاحات الأخرى يجب أن نتحدث عن هذا الموضوع. هل سنتمكن من حل ذلك فورا؟ لا أعرف، ولكن يجب أن لا يكون ذلك مبدأ يمنع أي محادثات أو مناقشات حول هذا الموضوع. إذن كما قلت لكم أنا أيضا أعمل بكل براغماتية، أتحدث عن المبادئ أدافعها، أعرف ما هو الأفق الذي أتوجه إليه وما هي الطريق التي سأسلكها. Alors, c'est pas moi qui donne le micro, il faut que quelqu'un demande le... Ah bah après, de toute façon, je vous connais, ça tournera. Allez-y. Bonsoir, Monsieur le Président. Nana Ziadeh de Radio Liban. En fait, le Premier ministre a été désigné. إن الرئيس المكلف قد عين بعد أيضا مشاورات من الأطراف السياسيين المختلفين الذي يعترض عليهم الشعب. إذا نحن نتحرك في دائرة مقفلة. هل باستطاعة فرنسا المساعدة لفك لربما هذا الدائرة المقفلة؟ إنني أؤمن بسيادة الشعوب. إذن اللحظة التي تعيشونها ونعيشها، أقول ذلك لأنني أعتبر نفسي جزء من لبنان، لا أنسى مكاني، ولكن أعتقد أن مصيرنا مشترك. ما هو أمامنا هو هذه الأزمة، حيث الجديد يجد صعوبة في الظهور والقديم ما زال مرسخ. نعم، هنالك تحركات ومجتمع مدني، وهل اختارت قائد؟ كلا، نحن نلحظ ذلك. والسياسة أيضا تعتمد على القيادة. إذن لا يوجد هنالك قائد يفرض نفسه. نتحدث وأسمع عن ثوار. ما نتيجة ذلك؟ إن السيادة الشعبية يمكن يوما ما أن تنتصر على النظام السياسي وأن تأتي بنتائج، ولكن لا أستطيع أن أتدخل في هذا الموضوع، وأعتقد أن لا حق لأي دولة خارجية أن تتدخل. إنها مسألة تعود إلى الشعب اللبناني مع تاريخه. هنالك طريقة أخرى، إن هذا التحرك الاجتماعي أن يجد لنفسه طريق أيضا سياسية عبر الانتخابات. هل سيتمكن من ذلك عبر نفس القانون الانتخابي؟ الكثير يشكون بذلك، وهنا نعود إلى نفس الحلقة. نعم، نحتاج إلى انتخابات مع أي قانون مختلف، ولكن من سيقوم ومن يعد هذا القانون؟ نفس السلطة الموجودة. إذن إذا أردنا أن نلعب في استمرارية هذه اللعبة الديمقراطية لا نستطيع أن نصل إلى ذلك، لأن أكثرية القوى المتواجدة تكون قد حددت قاعدة لعب جديدة تسمح لها بالبقاء. ولكن أعتقد أن الإمكانيات والاحتمالات موجودة. كيف نستطيع أن نخرج من هذه الحلقة المقفلة؟ عبر الإرادة والأمل، وإن لم نفرض الضغط للإصلاحات الضرورية للحياة اليومية للبنانيين، لمعالجة المرضى، للتعليم واستعادة التاريخ، إن لم نضغط على النظام ليست لإنقاذ النظام ولكن لإعطاء بعض الأمل والطاقة للشعب اللبناني، في هذه اللحظة نستطيع أن نلعب هذه السياسة الأسوأ. ولكن هذه السياسة الأسوأ هي غلطة لربما لفرنسا ولدول أخرى، لأنني أعتقد أن الأقوى ليس عبر ذلك، الأقوى ليس من يتظاهر على الطريق وفي الطريق. إذن أنتم في لحظة مهمة من تاريخكم، حيث يجب أن يتغير النظام السياسي بنفسه لاستجابة طموح الشعب، أو أن يجد الشعب أيضا الطريق الديمقراطية، ولربما الطريقتين، نظام سياسي يعي الإصلاحات الضرورية ومجتمع مدني يوافق على المشاركة في هذا النظام.
أو لربما عبر تغيرات اجتماعية وسياسية، ولربما عبر طرق غير دستورية. إنني أصف هنا الاحتمالات ولكن أعتقد أن ما علينا أن نقوم به أن لا نترك سياسة الأسوأ تنتصر. عندما نقول مثلا اتركوا لبنان لنفسه، إن الشعب سييأس والأذكياء الذين يتمكنون من ذلك سيغادرون لبنان وسينتصر الظلام. أعتقد أن هذا هو السيناريو الأسوأ والبعض يراهنون عليه، وأعتقد أن عندئذ ستكون نهاية لبنان لفترة، وعندما ينهار بلد لا نعرف متى سيستطيع أن يلد من جديد. وآمل أن لا نصل إلى هذا السيناريو، وسأناضل إلى جانبكم لنمنع ذلك. لقد أعلنتم عن أمور طموحة للغاية، خاصة فيما يتعلق بالتعهدات التي أعلن وتعهد بها من اجتمعتم بهم، ولكن أفكر اليوم بهؤلاء اللبنانيين الذين يتظاهرون مثل اليوم. أفكر بالمثقفين، بممثلي المجتمع المدني، بالقانونيين الذين يعتقدون أن السلطة ليست بين أيدي أشخاص مسؤولين في لبنان، وهي بأيدي أشخاص غير مسؤولين أمام الشعب اللبناني. ولا يوجد أي هؤلاء في أي منظمة سياسية. كيف تستطيعون الحصول على تعهدات مصداقية عندما نعرف أن من اجتمعتم بهم ليسوا من يستلمون زمام البلد؟ اسمحي لي بتصحيح بداية سؤالك. لم أعلن عن أي شيء. لقد لم أعلن عن خارطة طريق خاصة. لقد أعلنت أو نقلت لكم التعهدات التي تعهد بها هؤلاء المسؤولين عبر خارطة الطريق. تتمتعين بخبرة أكثر مني لربما في هذا المجال، ولكن أعتقد أو أشعر أنه عندما نرى من اجتمعت بهم اليوم، الرؤساء وأيضا ممثلي الأطراف أفريقاء السياسيين، شعرت أنني نعم اجتمعت بمن لديهم السلطة أو من لديهم النفوذ، وإذا التزم هؤلاء عادة يحق لي أن أسأل ماذا قاموا به بعد فترة. إذن وبعد فترة ينتقدني البعض لماذا اجتمعت بهؤلاء المسؤولين. وبالتحديد هذا ما قلته. أنا أعرف هذا النظام الديمقراطي الذي انتخبه لبنان ديمقراطيا عبر القانون الانتخابي، ولا تعد لي أن أعين رؤساء أو قادة، وإلا أكون أتجاهل السيادة اللبنانية، وقد تجاهلها في الماضي أشخاص ومسؤولين. ولكن هذا ليست بفكرة أن أقول أنا أذكى من الآخرين وأنا أعرف كيف سأحل المشاكل وأغير الرؤساء. إذن نحن أمام هذه المقاربة لكسر هذه الحلقة. نحن بحاجة لهذا الحوار، لهذا التحاور. إن الطريق ليست مقفلة، وإذا كان للاعبين الحاليين الطاقة والديناميكية الضرورية لإنجاز ما تعهدوا به لكنا أنهينا ذلك منذ عشرات السنين. ولكن أعتقد أن الآن شيء يحصل في لبنان، في الشارع، في المنطقة، في أيضا هذه اللحظة المهمة التي نعيشها ونتشاركها، وفي حياتنا وحياتهم، حيث لربما ظهرت مسؤولية خاصة. لربما الآن كان الوقت وهو الوقت المناسب لهذا التغيير، وفي هذه اللحظة يجب أن نتعهد ونلتزم. وبالتأكيد ستكون هنالك أيضا خطوات إلى الأمام وبعض الخطوات إلى الوراء، ولكن أعتقد أن الطريق انفتحت. وهل هي طريق سياسية بشكل حصري أو اجتماعية؟ أعرف أن الشعب اللبناني يقول، وأنا سأفعل ما بوسعي لأن أسمح لهم بالنجاح
وأن لا يكون ذلك يتم إملاؤه عليهم من قوى خارجية. Bonjour Monsieur le Président, Loïc Signor, CNews. Confirmez-vous que vous serez en Irak demain? هل تؤكدون أنكم ستكونون في العراق غدا؟ وما هو هدف هذه الزيارة؟ وهل ستتحاورون مع من ستجتمع بهم عن السجناء الفرنسيين؟ أؤكد لكم أنني سأكون صباحا في العراق ومع الوزير سنتسنى لنا إطلاق اتفاق مع الأمم المتحدة مبادرة لمرافقة الرئيس ورئيس الوزراء والحكومة العراقية في مبادرة لتأكيد السيادة. الموضوع الذي ذكرتموه هو موضوع معروف، وهو أيضا موضوع تبادل تقني ووزاري. موقف فرنسا هو نفسه إن المواطنين الفرنسيين الذين يختارون بحرية القيام بأعمال حربية وإرهابية في دولة أخرى تتمتع بالسيادية بالتأكيد تطبق عليهم القوانين الصارمة، ونحن نطلب كما تقوم الدول الأخرى مثلا أن يتم أيضا عدم تطبيق عقوبة الإعدام في حال كانت عقوبة مماثلة صادرة في حقهم. ولكن هذه بداية مبادرة سياسية عميقة سنطلقها غدا في العراق بعد عمل كبير مع الرئيس ومع رئيس الوزراء العراقي في بلد عانى الكثير من الحرب والإرهاب الإسلامي وأيضا تدخل القوى الخارجية وما زال يعاني. Saudi Arabia ou même les États-Unis ont leur propre rapport. Quelles sont les garanties qu'ils ne vont pas saper ce programme d'avancement pour l'État libanais, à votre avis, au moins? Il m'est arrivé d'essayer de faire des médiations, en tout cas de travailler avec certaines des puissances que vous évoquiez, parfois même les deux. Ces expériences me conduisent à la plus grande humilité et donc je ne stipulerai pas pour autrui. Ce que je peux vous dire, c'est qu'en engageant cette démarche, j'ai pris le soin de parler à tous les dirigeants internationaux qui sont dans le groupe international de soutien, à d'autres, et j'ai eu un échange avec le président Rouhani et le prince héritier Ben Salman sur l'initiative qui était la nôtre et la démarche conjointe. Et donc cette démarche se fait en transparence avec eux et avec en tout cas des mots qui m'ont été prononcés qui sont ceux d'une volonté de laisser le Liban mener son chemin. Je ne suis pas là aussi naïf. Est-ce que tous les liens qui existent, qu'ils soient publics ou qu'ils soient privés, وهذه المبادرة ستطبق بالشفافية مع هؤلاء القادة ومع كلمات أيضا حول إرادة لترك لبنان يقوم بما عليه بحرية، ولكن أنا لست بساذج فيما يتعلق بكل هذه العلاقات والروابط الخاصة والعامة. هل سنتمكن من حل كل هذه الروابط مع الدول الأخرى الخارجية؟ ولكن أعتقد أن البرنامج الذي التزم فيه الرئيس المكلف أمام القوى السياسية والرؤساء واضح وحسي وقصير الأمد لكي لا تتمكن هذه القوى التي تحدثنا عنها أن تشكل خطر على لبنان أو على هذا المشروع. ولكن بالتأكيد ستحصل اختلافات مثلا عندما سنتحدث أو ستتحدثون عن القانون الانتخابي أو مثلا موضوع نزع السلاح، ولكن ليس في هذه المرحلة. إذن هنا أعتقد أننا نستطيع أن نتقدم. هل هنالك ضوء أخضر؟ لا أتحدث عن ضوء أخضر. لديكم رؤساء ومسؤولين يتعهدون لإجراء إصلاحات في لبنان وهم يتحملون مسؤولياتهم كمسؤولين ورؤساء، هم من يلتزمون ويعطون الضوء الأخضر. ولكن فيما يتعلق بهذه المبادرة نعم حصلت تبادلات مع هذه القوى الخارجية، ولكن لا أعتقد أن من مصلحة أي من هذه الدول تشكيل خطر على هذه الإصلاحات. أنا أوافقكم
ما تحلمون به غير موجود، وما تحلمون به لا أستطيع أن أقدمه لكم، ليس باستطاعتي ذلك، ولكن نستطيع أن نعيد البناء خطوة خطوة. هي مسألة الثقة، ونستطيع أن نحدد كيفية الوصول إلى نتائج حسية، وإلا سيكون هنالك اليأس أيضا. وأنا بالتأكيد أعتقد أن لدي واجب أمام من هو قد يأس هنا أو في الخارج، لأنني أريد أن أعرض عليهم طريق للمضي قدما للقيام بما بوسعهم. وأعتقد أن الجميع في لبنان لديهم دور يلعبونه في هذه الفترة، إن كانوا فنانين، متعهدين، مثقفين. أعتقد أن الوقت الآن هو لإعادة ابتكار شيء جديد، ولكن لا نستطيع أن نبقى دون أي عمل. حتى لو لم نرى النصر مباشرة علينا أن نناضل. سؤال حول فيروز. البارحة التقيتم بالديفا الوطنية فيروز، هل تستطيعون إعطاؤنا بعض التفاصيل عن هذا اللقاء الاستثنائي؟ والسؤال حول لقائكم مع البطريرك الراعي. التقيت بالبطريرك الراعي بعد بضع دقائق من أيضا دور كبير لمن سبقوا في هذا المكان. وخلال هذا اللقاء تحدثنا بالتأكيد عن الوضع في لبنان، وتحدث عن موقفه والمبادرة التي أعلنها في الفترة الأخيرة حول الحياد الناشط. وحول هذه النقطة حصل نقاش سياسي، وأعتقد أن لديه النية للتقدم حول هذا الموضوع. وقلت له ما هو موقف فرنسا في هذا الإطار، وأن فرنسا أيضا ملتزمة في هذا الفكر، وأن تساعد بقدر ما تستطيع مساعدته. وتحدثنا أيضا عن موضوع المدارس، وأن نقوم بعمل كبير. وبالتأكيد تحدثنا أيضا عن الصندوق الذي وضعته فرنسا وكل المبادرات التي اتخذتها فرنسا حول هذا الشأن. أما فيما يتعلق بفيروز، اسمحوا لي أن أحافظ على خصوصية هذا اللقاء. أستطيع أن أقول لكم ما شعرته به وما قلته لها شخصيا. أنا كنت بالتأكيد أشعر بالرهبة أن أكون أمام ديفا مثل فيروز وهذه الفنانة الوطنية، وأن أرى جمالها، هذا السحر الذي تتمتع به، وهذا الوضوح السياسي أيضا والوعي السياسي. وقلت لها أيضا، وهو أمر أيضا قد أقوله لفنانين كثر في لبنان وفي الخارج، وخاصة هؤلاء الفنانين الذين يخاطرون لكي يقولوا الحقيقة أو يغنون الحقيقة أو يرسمون الحقيقة أو يضعونها في فيلم، أن هذه الأصوات مهمة، وأن صوت فيروز كما أصوات أخرى عبر هذه الأجيال ليست بأكسسوار في هذه، حتى في وقت هذه الأزمة بكل معنى الكلمة. هو أهم شيء هو ما يعطينا الأمل، وأعتقد أنها تحمل بشكل ربما واقعية أو غير واقعية جزء من هذا لبنان الحلم لربما الذي لم يكن يوما موجودا، ولكن هذا الجزء مهم، وأعتقد أن صوتها مهم للغاية اليوم بالنسبة لكل الأجيال التي رافقتها ولكل الأجيال التي تحلم بهذا اللبنان. وأعتقد إذن أن صوتها ما زال مهما اليوم، وآمل أن تجد هي أيضا الطريق، وأعتقد أن لديها دور في هذا الشأن. أنا أستطيع أن أشجع كل شخص للقيام بدوره، ولن أتحدث عنها بالتأكيد لأنني أعتقد أن جزء هذا الحلم والسر الذي تحيط نفسها به هو أيضا جزء من
فيروز. Nous avons parlé. لقد تحدثنا Et parfois nous nous sommes tus. وأيضا صمتنا. Ah, je l'ai cité hier. Ben, elle que j'avais citée, Beyrouth. Est-ce qu'il y a des dernières questions? Toute dernière question. Parce qu'après, il y a une toute dernière question. سؤال أخير. Mais des questions qui n'ont pas été posées. Bonsoir. أسئلة. Monsieur le Président, Julie-Marie Lecomte, France Info. Le Liban, c'est un art de vivre ensemble. لبنان هو فن العيش سويا كما كررتم في فرنسا Procès des attentats de janvier 2015. قبل ظهور محاكمة كانون الثاني في 2015 عندما قررت المجلة الفرنسية إعادة نشر بعض المقالات. إن الرئيس الفرنسي لا يتدخل أبدا في افتتاحية صحيفة أو شبكة لأننا نحن نتمسك بحرية الصحافة. وفي بلدنا منذ بداية الجمهورية الثالثة التي سنحتفل نهار الجمعة بعيدها 150 عاما للجمهورية في فرنسا، لدينا أيضا حرية ممنوحة أيضا للأشخاص أيضا بالكلمات السيئة، وأنا هنا لحماية كل هذه الحريات. إذن لا أستطيع أن أصف أي خيار في افتتاحية، ولكن أقول في فرنسا نستطيع أن ننتقد رؤساء حكام بكلمات مسيئة، ولكن للمحافظة على النقاش الديمقراطي. ولكن هذا أيضا يشمل الكاريكاتير. هذا الدور وهذا الحق للنقد. لا أتحدث عن شارلي أبدو، ولكن ما نراه في مجتمعاتنا ذلك لا يستلزم الاحترام، لأن في فرنسا لدينا كل هذه الحريات، حرية التعبير، حرية الصحافة للقيام بهذه الخيارات. ولكن مقابل كل ذلك هنالك واجب عدم الدخول في حوار أو حديث الكراهية. لربما ذلك قد يكون موجود في دولة ليس فيها حرية. نحن في بلد يحترم كل الحريات عبر الحقوق المضمونة في دستورنا. نستطيع أن نغير الحياة السياسية في كل مرحلة، وأنا الإثبات الحقيقي لذلك حتى إن كنا خارج النظام. كل ذلك يفرض على المواطن الفرنسي الاحترام وعدم الدخول في أحاديث الكراهية. ولكن الكاريكاتير ليست أيضا حوار الكراهية، ولكن ذلك أو قد تجد هنالك مسائل تشكل خطر على الحرية، ومن واجبي أن أذكر ذلك. أستطيع بكل بساطة أن أقول أن غدا تكون لدينا جميعنا فكرة للرجال والنساء الذين قضوا بجبن لأنهم كانوا يرسمون أو يكتبون أو يصلحون، لأنهم كانوا هنا لنشر ومساعدة وأيضا عناصر الشرطة الذين قضوا في ذلك النهار. وأبعد من هذا أيضا هذه المحاكمة التي ستبدأ في فرنسا غدا بالتأكيد سنتذكر كل من قضى في هذا اليوم المشؤوم. سأعود نعم في شهر كانون الأول، وإلا لن تكون هنالك مواعيد محددة. إذن هنالك موعد مقبل هو في النصف الأول من تشرين الأول وفي كانون الأول. حسن حسيني دي MCD راديو مونte Carlo الدولية. Avant que vous veniez à Beyrouth, قبل مجيئكم إلى بيروت سمعنا من محيطكم أنكم ستطلبون من المسؤولين السياسيين الوقوف إلى حدة وإطلاق حكومة جديدة مع رؤساء جدد لفترة من الزمن. هل استمعوا منكم؟ نفس السؤال دوما، ولكن ذلك مثير للاهتمام لأننا
ناقشنا نفس الموضوع مع الأطراف السياسية. أنا لست هنا لأملي أي شيء على أي فريق، أنا هنا فقط لأقول إن حافظنا على نفس الأشخاص في نفس المراكز لن نتمكن من الحصول على نتائج مختلفة. ما الذي سيتخرى الآن؟ إصلاحات واضحة، أجندة من 3 إلى 4 أشهر مع التزام وتعهد من كل الأطراف السياسيين مع الحكومة والبرلمان، وإن هذا الرئيس المكلف سيشكل حكومة من أشخاص جدد يعرفون بقطاعاتهم وكفؤين. ما الذي سيتغير لن يمثلوا الأطراف السياسيين، سيكونون من جزء من خارطة الطريق، وخارطة الطريق يجب أن نثق بها، إنها خارطة طريقكم بطريقة أيضا أكيدة، وعلى القوى السياسية أن تتعهد هذا التعهد الذي قامت به أنها ستتعهد بالأيام المقبلة وبأقصى 15 يوم دعم تشكيل هذه الحكومة، وسنلتزم في البرلمان لكي ننفذ ونصل إلى هذه الإصلاحات. إذن لسنا أمام حكومة تقنيين بعيدين عن الأطراف السياسيين لكي يتبرأوا منهم. هذه هي الابتكار في هذه المقاربة الجديدة والمبادرة. Vous avez encore des questions? كلا، لم أذكر هذه المسألة مع البطريرك، تحدثنا فقط عن هذه الاقتراحات. لم نذكر ذلك مع البطريرك. تحدثنا عن موضوع الحياة وتحدث عن بعض الإصلاحات الدستورية التي يفكر بها. ربيع شنطف، صوت بيروت. Monsieur le Président, quel est le message que vous avez transmis? ما هي الرسالة التي نقلتموها إلى حزب الله عبر النائب محمد رعد؟ تماما ما قلته أمام الجميع هو كان ضمن هذه الطاولة المستديرة الحصول على تعهد بالنسبة للحكومة والاصلاحات، وقد تعهد لذلك وتحدث أيضا عن الانتخابات، وهنا كان من ضمن الذين عارضوا الانتخابات المبكرة وتغيير القانون الانتخابي. قلت له أن بالنسبة لي نتوقع تحقيق مستقل، وعلى ضوء هذه النقاشات قلت له بوضوح أنه كانت هنالك اختلاف عندما نتحدث عن الوجود العسكري والتمثيل السياسي، وهذا لن يكون جزء من برنامج الإصلاحات الذي نتحدث عنه في 3 الأشهر الأول، ولكن سيأتي في وقت لاحق، وهو وافق على ذلك. هل أستطيع أن أطرح عليك سؤال حول شفافية القطاع القضائي؟ هل تعتقدون أنه سيكون هنالك تحقيق قضائي مستقل بالرغم من أن لبنان معروف بالفساد في قطاعه القضائي؟ فيما يتعلق بإصلاح النظام القضائي، ذلك ضمن هذا التعهد الذي سيحصل في 3 أشهر الأول. فيما يتعلق بهذا الموضوع أعتقد أن هنالك وقائع وعناصر كثيرة وضعتها نصوص التعاون التقني الدولي. إذن عندما نتحدث عن هذا التحقيق هنالك مسائل تتقدم، وأستطيع أن أقول أنني على ثقة بأن وقائع ما حصل وكمية المتفجرات أعتقد أن الجميع سيكون مرغم على الإقرار بها، وسنكون أيضا واضحين في تحديد المسؤوليات. وهنا على ضوء الماضي لربما تشاؤمك يكون على حق. أود أن أشكر جميع المشاركين. إذن فهمتم معي، هنالك موعد في تشرين الأول وأنا أعود في كانون الأول، وإنني هنا أتحدث عن ما أضعه الآن وما قدمته لي تمارا بالنسبة لكل الضحايا. أيضا أنني أتمنى الشجاعة لكل أقارب وأهالي الضحايا. أنا أثق بكم لأن تكونوا ملتزمين وأن نلتزم جميعنا، وسأبذل ما بوسعي، صدقوا.